جيبوا لي défibrillateur parce que انا هادي عمتي. عمتي هاي، مرحبا. سلام. سلام عمتي، شنو كديري هنا؟ راني مريضة بنتي. كل ما نشوفوكش في فراش الموت كاع ما نشوفوكش. المهم عمتي، مرحبا بك معنا في ال bloc opératoire اللي شدته بنت عيشه لا تنسى المأصله اللي ركبتوا عليها السكر في 1998. كي عاقلة عمتي؟ قولي بنت خويا. زمانينو تولي لي، جيب لي ciseaux s'il te plaît، merci. كلاب. تعرفيها la patiente؟ شو دكتور؟ تعرفيها؟ Non non، la famille، la famille c'est la famille. عمتي كنتي كوما، غادي نوريك حروف وقولي لي لا كي تفهمي ولا لا. شو هذا؟ L. واه نيشان، L تاع لفعه. وهذا شاه؟ S. نيشان، S تاع السم. وهذا عمتي؟ هذا H. H تاع هامة، نيشان. La patiente راها شوية صفرا لا؟ Oui docteur، مسكينه فيها السمليلوس. سمليلوس. سم زايدة به، héréditaire، la famille تاعهم. انا خرجت لما انا تبان لي دكتور خصها عملية جراحيه، نقلعوا لها طرف من كل عضو. قولي والله. راني زعق معاك عمتي، صح قادر نقلع لك داك اللسان غلطه على فلاط لي نقص دعوة عيشه واعرة. عمتي غادي نسيي معاك الحواس الخمس. Oui ضربتني بسرعة، ضربتني. حاشا عمتي نضرب انا عمتي، عليه دعوه الشر. صاي خدك راه intact، بنيت شوية دك. كي راها امك بنتي؟ عيشه ماما راها غاية خير منك عمتي، يخصها يعني دعوه الخير كاع ما يخافش. قولهم دار عينيهم وخرج في ولادهم على الستين حلفوا وراهم يخلصون. عمتي نوضي، غادي ندير لك تشيكا باش تريحي صح. هادي كاع. الله غالب عمتي، بقاو لنا غير les béret تاع البقر مسكين، غير ال vétérinaire كثر خيره صدقهم علينا، حنا stock كملنا، راه مستعملهم. En plus معليش حد هيجيك داء البقر، la vache folle يا la folle. نزعق معاك عمتي.